السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم في لاشين انجليش بالدارجة. كيما راكم تشوفوا هذه هي لاشين انجليش بالدارجة. راها قناة جديدة غادي تقدم دروس ان شاء الله فيما يخص اللغة الانجليزية بالنسبة للمقبلين على شهادة البكالوريا وشهادة البي وحتى المقبلين على الامتحانات الفصلية اللي عندهم مشاكل في اللغة، مثلا المشاكل تاع لاباز. اذا ننصحكم تتابعوا هذه القناة لاني غادي ندير دروس جدا جدا مفيدة ان شاء الله، وغادي تكون بصفة حصرية على هذه القناة، والكثير من النصائح كما اليوم قلنا نديروا هذه الحلقة الأولى خاصة بالنصائح كيفاش نتعلم اللغة الإنجليزية وحدي في الدار بدون أستاذ وبدون معلم، وكيفاش نولي نتحصل على علامة 16/20 بكل سهولة بدون دروس خصوصية وبدون أي تعب ومجهود. فقط تابع معي هذا الفيديو للأخير لأنك فعلا غادي تستفاد بزاف وما غاديش تندم، وما تنساش تشترك وتفعل زر الجرس باش توصلك الدروس القادمة إن شاء الله. أولا، اللغة الإنجليزية كغيرها من اللغات، نتكلم عن اللغة الإنجليزية أو اللغة الفرنسية أو حتى العربية، محال واش تقدر تتعلم لغة فقط من القسم. ياك هذه نكونوا واضحين فيها، لازم لك مجهود شخصي تقوم به في المنزل أو عندما تكون في أوقات فراغك. الحاجة اللي غادي ننصحك بها عندي هنايا في هذا الفيديو غادي نقدم لك 12 نصيحة، 12 نصيحة لتحصل على علامة 16/20 بعد أن كنت أو أنت ربما تلميذ يعني من ضعيف إلى متوسط. أولا أنا ننصحك باش تحفظ الجمل وتحفظ العبارات، مثلا بدل ما تحفظ كلمات، مثلا تحفظ good bad، تحفظ go play إلى آخره. احفظ جملة كاملة عندها معنى كامل، بهذا تكون تعلمت القاعدة كيفاش نكون جملة، ومنه أيضا نكون تعلمنا كلمات جديدة. وأنا ننصحك بالحكم والأمثال في اللغة الإنجليزية. اللغة الإنجليزية أيضا ثرية جدا بالحكم والأمثال الرائعة. فقط روح جوجل، افتح صفحة في جوجل واكتب idioms، اكتب idioms، هاك اكتب idioms سهلة، وزيد حداها English to Arabic. ياك غادي تخرج لك هاد الصفحة فيها بزاف الإيديومز. مثلا نختارو مهم هادو راهم PDF. مهم منشوفوش المقاطع الصوتية إلى آخره، نشوفو الكتابي، لأن الإنسان لما يشوف بعينو تكون عنده القابلية أكثر للتذكر. أنا راني بحثت سابقا وهاي صفحة هنا، idioms، هاي هنا idioms. مثلا راهم دايرين زوج تاع الأمثلة. مثلا piece of cake هذا idiom، يعني تقدر تقول مثل، ويعني أن الأمر سهل جدا. متى نقولوا هذه الجملة؟ نقولوا the exam was a piece of cake، بمعنى أن الامتحان كان سهلا جدا. لما أنت تعقل باللي piece of cake تعني السهولة، فهذا راح يسري لك اللغة تاعك لتصبح لغتك ثرية وتعبيرك جيد من ركيك إلى حسن جدا. تجد هنا الكثير من الإيديومز إلى آخره. هذا فقط مثال واحد، ونمر للنقطة الثانية. النقطة الثانية وأيضا هي مهمة بزاف، هي سماع محادثات قصيرة. تسمع المحادثات، مثلا نروحو البريتش كونسل، أيوة بريتش كونسل الجزائر. حنا صح سيدي نسهلوها نديرو بريتش كونسل.
أوديو ولا بودكاست. هاي وين بريتش كونسل بودكاست elementary بودكاست. نجوه للصفحة هذه نلقاو المواضيع تاع البودكاست. Learn everyday English by listening to our podcast in series 3. مثلا نفتحوا هذا السيري هنا ونجو هنا نلقاو لي سيري، نلقاو سيريس ولي زيبيزود تاعهم. Welcome to Learn English Podcast. المهم قالك يقولك هنا ما هي الهدف من هذا البودكاست، شو هما الاشياء اللي غادي تتعلمهم، وانت تجي هنا دير بلاي. Hello and welcome to this Learn English elementary recording brought to you by the British Council. To find out more and to access language activities and audio scripts, visit our Learn English website at www.britishcouncil.org. Do you find in a kitchen? A fridge, cooker, pans, plates, knife, fork, spoon. That's 7. Well done, Alice. How many did you get, Ravi? Oh, the clock makes me nervous. كما راكم سمعتوا هنا النص كامل يعني حوار، ومن بعد تأتي هنا للتمارين تكون على لاباز تاع هذاك الاوديو اللي سمعناه، وهكذا تكون تعلمت كيفاش تكتب الكلمات اللي تسمعها. وايضا تلقى تمارين هنايا عن الاوديو نفسه، وتقدر تعاود هذا الاوديو مرات عديدة حتى تأخذ نقاط، يعني تيك نوتس إلى آخره، وحتى تقدر تتواصل مع ناس مهتمين بتعلم اللغة مثلك تماما. أنت فقط تقوم بالتسجيل حتى يتسنى لك يعني الحديث مع هذه الأشخاص والتواصل معهم بغرض التعلم. هذا كانت بخصوص الاستماع. لازم تسمع اللغة الإنجليزية حتى تتكلمها مليح. ثالثا ولا ربما نعم رابعا وقيلا، المهم ثم عندنا النقطة الأخرى اللي هي قراءة قصص قصيرة. أيضا كل شيء راهو عندك في الانترنت، كل شيء بين يديك. تجي هنا لجوجل أيضا شان نكتبو short stories in English، تخرج لك short stories in English. تلقى صفحات عديدة جدا، مثلا نخيروا هذه، وكلما قرأت اللغة الإنجليزية وكلما استمعت إلى مقاطع صوتية باللغة الإنجليزية كلما زاد ثراء اللغة عندك. يعني محال تقرأ في القسم فقط اللغة الإنجليزية وتتعلمها يعني وتولي بروفيسيونال، يعني هذا من سابع المستحيلات. نشوفوا هنا عندنا هذا قالك why short stories are best for English learning. هنا يعطيك الأسباب يعني اللي تقولك باللي لماذا يجب أن نتعلم اللغة الإنجليزية من خلال القصص. وهنا راه يقدم لك أسماء لقصص، مثلا The Tale of Johnny Townhouse. نضغطوا عليها ونروحوا نشوفوا القصة هذه اللي يتحدث عليها. هاي القصة أمامكم كما راكم تشوفوا، يعني باش تفهم القصة أكثر راها بالصور التوضيحية، يعني مثل قصص الأطفال. هاي هنا تتعلم أشياء جديدة. Timmy Willie, who had lived all his life in the garden, was almost frightened to death. Presently the cook opened the hamper and began to unpack the vegetables. Out sprang the terrified Timmy Willie. وقيل ربما هذا الفأر اسمه تيمي. إذن تجد قصص عديدة كما قلنا هنا. هاي هنا مثلا there will come soft rains، نفس الشيء
يرسلنا القصة، نشوفو القصة ومن بعد كيفاش نديرو كوبي كولي، نروحو جوجل تراديكسيون ونديروها بالعربية ونتعلمو كلمات جديدة. وكل ما تتعلم كلمة جديدة لازم تكتبها مثلا في الهاتف تاعك، ولا تكتبها في نوت بوك، يعني كناش ولا حاجة عندك اللي تدون فيها الأفكار إلى آخره، هكذا باش ما تنساش الكلمة الجديدة اللي تعلمتها. هذه أيضا طريقة سهلة جدا. والطريقة الأخرى أو